ببطء. شو عم يعمل؟ يعني بابا هلا خلوا يفوت على محل جوا ويشتغل بالهمبرجر. ايه بابا بدي يخلوه يدخل لجوا ويساوي همبرجر، بس انا بابا كثير جعت. طب بابا عندي فكرة. ايش فكرة؟ مو رح نخرج نسوي همبرجر بالبيت؟ نحن استني، نحن عندنا طيب سمن تبعات هدول همبرجر؟ عندنا كل شيء اغراضه. عنا؟ مسوية. معناتها ايش رايك نساوي نحن همبرجر مثل خلوده، بس نحن نساويه هون في البيت؟ ايه. بس نحن ما بدنا نسوي بس همبرجر، بدنا ايش بدنا نساوي؟ بدنا نساوي اكبر همبرجر في العالم. yay! جاهزة؟ ايه. يلا وانتو يا guys خليكم معنا، شوفوا شو انا وخوخة بدنا نساوي اكبر همبرجر في العالم. خليكم معنا. ومشان انتو تسووا مثل عندكم في البيت، لان هي شغلتها كثير كثير بسيطة. ماشي، جاهزين خوخة؟ ايه. يلا قولي لهم لل guys نرجع لكم. نرجع لكم بس نظبط اغراض. وهلا لك جهزنا الاغراض. شوفوا يا guys شلون هي جهزنا الاغراض كلها، هي البندوره جبناها، وهي جبنة موتزاريلا، وهي سلطة نحن عندنا اسمها سلطة روسية، انتو عندكم ما بنعرف شو اسمها، وهي صن الهمبرجر، وهذا كريم الثوم كاتشب. والكاتشب. وهلا يا guys طبعا رح نبلش نساوي، نقلي بطاطا ونساوي اللحمة، بس اول شيء انا وخوخة شارك اتفقنا نقسم الشغل بالنص، انا بساوي كل شيء له علاقة بالنار وهي بتطبق وبتحط، لان هي ما بصير تقرب على الزيت. انا ما بصير، انا انه بس استخدم انت. إيه؟ انت بتساوي أنا وانا بحط. بالبيت. وهي كمان حتى السكينة ما بصير. هلا اول شيء رح نبلش نفتح صنة الهمبرجر. يلا. بابا. هذا من الارض عشان نحط فيها الاغراض، مو؟ جاهزة؟ متحمسة؟ عشان الزق ايدي. متحمسة؟ إيه. يلا. تيجي. وهي بلشنا نقص الصنة. wow، هاي المرة بدنا ناكل همبرجر شغل البيت، ما راح نجيب جاهز. هات نقص الصنة الثانية نجهزها، عشان إذا هي إذا ما صارت نساوي الثانية رأسا. بابا أنا أسوي هدول؟ لا بابا هلا أول شيء استنى تصير البطاطا واللحمة، لأن هدول أهم شيء عنا، صح؟ إيه. طلعي هلا أنا هاي قصيت لك إياهم. هلا هلا بابا بدنا نطلع هدول شوي منهم. لا بابا ماشي، هدول هلا بنعيفهم. بابا ده انت بروح انه اشتغل بالبطاطا. اروح ابلش في البطاطا؟ إيه. يلا يا guys انا رايح ابلش في البطاطا وقليلة لخوخة اللحمة مشان تسوي لكم اكبر همبرجر. جيب لي الصحن. وحاضر بجيب لك صحن. شوفوا ايش عم نعمل، هالطريقة اللي بتحسن تسووها في البيت كثير سهلة، مو سهلة خوخة؟ إيه. يلا امشوا معي شوفوا شلون بدنا نقلي البطاطا واللحمة. وهي هلا هيك يا guys حطينا الزيت على النار وراح نبلش نساوي اللحمة لبين ما الزيت يحمى. اللحمة شوفوا شلون سويناها نحن هون هيك في ايدنا، دورناها وحطينا جهزنا هاي اللحمة الثانية، وهي كمان البطاطا رح نقليها عشان نعطيها للانسة خوخة. يلا بس حمي الزيت والبطاطا بنرجع لكم. يا guys هلا بكون استوى اول طرف، بنحاول نقلبها على الطرف الثاني. طبعا هاي الشغلات انتم ما بصير تسووها، بتخلوا الماما او البابا هو يساويها. شوف شلون خوخة ما عم تقرب على الغاز لاني النار سخنة والزيت حامي، ما بصير. منظرها بشهي، yummy yummy. خلصت بابا ماما. إيه بابا والله البطاطا كثير تعذبت فيها لاني طلعت بطاطا مي مالحة هيك ما بتتقمر مدري شلون. يلا احذري ليش بدنا نحطه بهذا الالمنيوم؟ مشان هي الجبنة لاني ما رح تذوب هلا هيك، فايش بدنا نعمل نحن؟ بس خلصنا بنحطها شوي بالفرن. هلا بفرجيك شلون. يلا بلشي باول قطعه. يلا ايوه بنحط هي. نجيب هيك. بعدين بدنا بابا تحطي بس افتح لي هاد. بدنا تحطي اول شيء كريم الثوم. ايه. ولا اللحمة؟ انا ما بعرف. ها لا اول شيء كريم ثوم. اكيد. ايه. طيب يلا. لازم نطحنها. وهي قصيت لك هذا خي. هلا احنا عندنا لحمة. ايوه. ما بتكتروا، بس هيك شوي صغيرة. ايه لا على الصحن بابا، على الصحن. هلا على الصحن بنجيب المعلقة نطحن. oh my God كثير كثير شكلها خوخة بدها يطلع شكلها كثير حلو. ها بابا بشهي بدي اياها. مو؟ بابا انت بتعرف انا كثير بعرف في الجغل. ايه انت بابا. بابا كمان شوي. هيك هيك بابا، بس هيك عملي لها، بس هيك خلص هيك طلعي عشان يصير تم منظرها حلو من هون. ها هلا ايش بدنا تحطي يا بابا؟ هلا كريم بابا الثوم. بدنا نحط اللحمة. بدنا نحط اللحمة؟ ايه. يلا يا guys شوفوا شلون خوخة بدنا نحط اللحمة، مساويين تعمل قطعتين. هيك. يو. وهلا يا خوخة يا بابا بدنا نحط كمان بعدين خوخة ايش لازم نحط؟ البطاطا للبندورة؟ لك بابا نحط الجبنة. ايه صح، ايه والله. يلا حط الجبنة لأشوف. طيب بابا. يلا ايوه. اذا شغله ما حسنتي قولي لي بابا ساعدني. ايه. طلعي مثل هي ما رح بس اطلع شوي. لا بابا هي هيك تكتك بسنيكن ها. هي بنحطها هون مشان هلا يا guys على حماوة البطاطا واللحمة بركي بتذوب. هلا وهلا بدنا نحط البندورة. لا بابا بدي احط البطاطا مو سخنة مشان هي الجبنة، لان هي الجبنة لازم هيك تذوب كلها، اذا ما ذابت بنعود بنحطها بالفرن شوي. ايه. ماشي؟ يلا. ماشي بس هون اساعدك لاني هدول سخنات. تارك تاكلتي. يا خلي لي انا. يلا. يمي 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 جعنا هون احنا يا guys. شوفي هي هلا هيك بابا انا حطيت البطاطا صح؟ ايه. هلا ايش بدنا نعمل؟ بس تعرفي يا خوخو قبل ما نحط البندورة احذري ايش لازم نعمل؟ نحط هذا بندورة. الكاتشب؟ لا. البندورة هلا؟ ايه. يلا خي انت، خي انت حطي البندورة. يلا. هيك بنشيل قطعة، نحطوها هيك، نرجع بنشيل قطعة تانية. بنحط قطعتين يا guys عشان ما تكتر كثير البندورة. مشان لأنه إذا ما كترنا بتعود بتصير ما طيبة. صح. تعلموا من خوخة، الشيف خوخة بدنا نسميها يا guys. وإذا عجبتكم الفكرة يا guys هذا الفيديو حطوا لنا في التعليقات شو الطبخة بدكم إياها خوخة تساويها. طبعا مو طبخ بس أكل، يعني إذا بدكم خوخة تساوي شاورما، تساوي لكم كبة، مشان الشيف خوخة تساعدنا. بس بابا قبل ما نكمل أنا خطر لي هلا شغلة. هلا هي هيك ما رح توقف، ايش لازم نساوي؟ مو بدنا نحط لسه نحن كمان طبقة لحمة وطبقة هيك؟ ايه نحط هي فوقها. ايه لا مو هي، هلا لازم نجيب طلعي قبل شوي شفتهم هدول، بنجيب هي العودة هون طلعي بنحطها هون، احذري ليش؟ ايه مشان يا بابا هي ما تسحل، هلا بسحلوا كلهم بعدين. قبل شوي شفتهم هيك لاني كانوا عم يعملوا، طلعي شلون؟ هلا هون هيك وبنكمل، هلا يا خوخة لازم تحطي بقى السلطة الروسية. بس هي يا بابا. ايش في؟ ايش نسيتي؟ لك هي لازم نحطها. الكاتشب؟ ايه. اخي حطي، يلا يلا خدي حطي. وين بابا نحط هون؟ ايه بابا هيك ميلي ايدك كمان وحطي شوي، ايوه انا بقعد بدهنهم في المعلقة. ايه حطي كمان شوي. وين؟ افتلي هيك الصحن، شوفي افتلي هيك الصحن، يلا حطي. ايوه حطي هيك كمان شوي. لا بنتبه. معلش عم هيك. هيك. بابا بوس قوي. يا guys خوخة فستوكة ما بتعرف تعمل شيء. هلا بدنا نحط نحط سلطة روسية. يلا حطي انت بالمعلقة، شيلي شوي وحطي. بنشيل هيك؟ ايه انت حطي هيك هون بالنص، بعدين انا بظبطها. هون؟ ايه استني افتلك هي، ايوه. نعمل هيك. شايفين يا guys؟ بابا زبط علتي. يلا هاتي، هاتي هيك بابا، هيك شوفي. طلعي معلش. هي يا guys هيك هلا حطينا السلطة. لا لسه. هلا احذري ايش بدنا نسوي، مو نحن بدنا نسويها كبيرة؟ بدنا نرجع نحط قطعة لحمة تانية فوقهم ونرجع نعيد من أول لجديد. يلا جاهزة؟ انت حطي اللحمة عشان انا اتشكى بالعوض. مسكية هيك لفوق على العيلة انت. ايوه وقفي هون هيك. استني استني سخني، ها استني بابا. استني استني بابي. استني هي ما صارت يلا. يلا هلا بدنا. استني ما صارت، استني لا تقولي لهم بدنا. وقفي انا ما عرفت لاني ها هلا بدنا نرجع نعيد خوخة من الاول. يلا معلش هون بابا بده ملقط، بابا بايدك معلش. ماشي. ايه يلا خدي هي الكبيرة، استني معلش بايدك. هلا نحن وايدينا نضاف مخصرين وعم نشتغل بايدينا، ايه صح والله بابا؟ نحن ايدينا مخصرينهم ومصوبنينهم كمان. يلا ايوه حطي هون جبنة، عبيها كلها هي جبنة. عبيها بتصير طيبة. بدنا اياها تطلع yummy yummy. طيب انا رايي اشيل هذا الصحن لاني خلصنا منه مشان تعرفي تشتغلي يا شيف. بس نقصد شوفة مشان نحطها هيك كلياتها. ايوه هلا هيك صارت، استني هي هون صارت ايه والله، بس هون بدنا شوفي هون مشان ايش؟ مشان تطلع كثير كثير طيبة. هلا خوخة خلصنا من الجبنة، شو بدنا نحط؟ بدنا نحط كاتشب. يلا حطي الكاتشب. لك لا البطاطا اول، مو قلت لك البطاطا مشان تذوب؟ يا ربي منك. انا احطه؟ ايه هاتي هذا انا معلش. خذ. لان البطاطا بتنام سخنة. بعدي لي. هلا انت بدك تفتي لي الصحن مو بتعرفي؟ استني مو هلا. يا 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 بدها تطب، استني استني. لك حتى بحط كثير؟ لك بابا هنن طيب هدول على الاغنية طلعوا ببعضهم، هن ايش اساوي؟ يلا فتلي لي الصحن كمان. بس اعملها بالثلاجة تحط. بابا ما بتعرف انت شيء صغير؟ ايه بابا، ايش يعني محسبتيني انا شيف؟ انا مالي شيف. انا الشيف. انت الشيف، انا بس بدي اساعدك على اساس لاني في شغلات سخنة انت ما وصلتي تدقريها. حط هول وحده بابا. هون هيك، يلا حط هول وحده. حاضر حاضر، ما تعيطي علي، هو ببطل. يلا جو. شفتوا يا guys خوخة شو بتساوي فيني؟ عم تشوفوا الفيديوهات اللي قصار على طول بتساوي فيني مقالب. شوفوا مسوي حالها ما لها خبر هي انها عم تسوي مقالب. هدول بابي ما بعدهم عزي. هلا بابا نحط الكاتشب. يلا ارجعي. بدنا نحط البندورة. بندورة؟ ايه يلا حطي. ايش معلش هون ما بأثر بابا، حطي ايش شو بدك. هلا بنشكها هيك من فوق، صح؟ يلا ما ضروري بالتنتين بابا، وحدة وحدة معلش. نعمل هيك عشان يتثبتوا مع بعضهم. يا خيو. هلا بنرجع. لا بابا ما ايوه هيك هيك نزليها، طلعي مشان تصير هيك على قدهم. ايوه هلا حطي وحدة بهديك العودة كمان. هلا بنحط وحدة هيك. يمي يمي. استني هي ما صارت هيك بابا، صارت هون. طيبة. هلا هيك، ها هلا بنشيلها. هلا ايش ضل؟ بدنا نحط كريم الثوم خلص. ايه ايه. يلا ارجعي حطي كريم الثوم. وين نحط هون؟ ايه بابا انت فتل الصحن. يلا انت حطي. يلا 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 كمان كمان كمان. oh my God. يلا هلا استني بس ادهن اول شيء انا الكريم الثوم معلش. يلا هاي هون دهناه. هلا عشان احط السلطة انا معلش، لاني هلا هون ما بعرف تحسني انت صارت مليانة يا guys. ان شاء الله بس يا guys بالاخير نحسن ناكلها تطلع طعمتها طيبة. لانه طبعاً. بعد ما تعذبنا. ايه والله كثير تعذبنا، لان نحن ما كملنا التصوير يا guys بالبطاطا. هلا نحط هاي. ايه بابا نحن ما صورناكم يا guys، نحن عم نقلي البطاطا واللحمة عشان ما نطول الفيديو كثير كثير. نحن جبنا تقريبا 200 جرام لحمه وجبنا بطاطا تقريبا شي كيلو، هي بتقضي وكثير. ياي ياي يا خوخة. وشوفوا يا guys النتيجة النهائية. ايش رايكم في النتيجة النهائية تبعيت الشيف خوخة؟ عملت فيها شمطب. بس هلا يا guys نحن شوفوا ايش بدنا نعمل. هي الجبنة اللي حطيناها نحن هون لازم هي لخوخة لازم كنا نحط جبنة هون قبل هاي الصمنة مشان تنزل عليها. الأحسن شي نرجع. طيب يلا شيليها على مهلك، انا رايح اجيب جبنة. استني اجيب الجبنة واجي، ماشي؟ هيك كانوا شلناها، هلا راح نستنى الجبنة. جبت الجبنة؟ ايه بابا جبت الجبنة. هاي صارت جبنة جاهزة. شوفوا يا guys، شوفوا شلون هذا احمد هرب من التصوير يا guys وراك ياكل البطاطا. لك احمد هلا بنحط لك اياها بالصحن. طلع عم بتشر زيت. ماما تمي عم تصورينا هون لان يلا احمد بياكل قتله، بس خلصنا يصطفي. بابا؟ ايه بابا بس هيك حطيها، طلعي هي مو حطيتيها هون وهي هون وهي طلعي هون هيك. هلا بابا بس بدنا كاتشب فوق بقى اخر حركة. بابا هلا انت حط كاتشب اخر مرحلة وانا بحط الخبزة. حاضر يا خوخة. ياي بابا لا تشر. لا بابا ماشي هلا الصمنة، هلا حطي انت بقى الصمنة فوقها هيك. ايوه كبسية يا خوخة. طلع شوارب. وهيا يا guys هلا هيك ان شاء الله بنكون خلصنا. لا لا تكبسيها كثير. لا بابا هلا هيك على الفرن تاعي، هلا نكون الفرن بلش يحمى. وهلا حطينا لحمتين. حطينا يا guys نحن لحمتين وحطينا هدول الواتش يعني يمسكوها. بس عم تسوي بالك عم تاكل. يا guys بدنا نروح على الفرن، تعالوا معنا عشان نحطها بقلب الفرن ونشوف شلون بدها تصير. بابا انا حستناك هون. لا تعي معي عشان تشوفي شغلك، يلا. هيا يا guys هلا. ايه تعي بابا معلش بدنا نحطها هون. رجع على النار عن جد؟ ايه لكان بابا مشان يحمى الفرن يطلع عودي. هلا يا guys بدنا نعيفها نحن بالفرن، طبعا ما مشان تستوي بس مشان الجبنة تذوب. بابا راح على جوا. لا بدها تروحي، انا عارفه ليش بدها تروحي تاكلي البطاطا. صارت تذوب الجبنة. ايه لكان بابا لان هي الجبنة على الحماوه هي بتذوب. عم ينزلوا. عم تسيخ لان الجبنة هي بابا مثل الجبنة العادية، بس هي مخصصة للاكل. اسمها هون جبنه موتزاريلا عنا. شايفه شلون عم بتذوب؟ إيه؟ يلا يا guys وهلا بس خلصت بنرجع بنطلعكم اياها من الفرن بنورجيكم شلون صارت، وانتم قيموا لنا اياها لشغل الشيف خوخه من 10، شو بتعطوها؟ بس ما تحطوها اقل من 5 حرام، اعطوها من 5 وما فوق. مو من 5 وما فوق. ايه لانه كثير اتعذب كمان هالشغلة. كثير تعذبت هي لاني لما ما اشتغلنا يا guys. يلا بنخلص الفرن ونرجع لكم. بس بدنا ناكل. هلا يا guys هيك طلعناها من الفرن، طلعوا شلون الجبنة صارت تذوب كلها. بابا افتح له اياها. بابا سخن الصحن كثير، استنى يمو استنى، ما في نفتلها هيك. شوفوا يا guys شلون هي عم نفتلها، بس هذا لاني كان بالفرن كثير سخن، طلعت الجبنة كلها دابت. اذا بالفرن زينا. ايه بابا رح يطلع من هون كريم توم. وهلا هيك يا guys من هون بس ناكلها مندوقة، اذا بدكم قولوا لنا عشان نحط لكم شلون الطعمه. هلا مندوقة ولا حلوة الطعمة بنبعث لكم التعليقات. بنقول لكم بالتعليقات الفيديو اللي بعده اذا كانت طيبة ولا ما طيبة. لا تنسوا تحطوا لنا like و share و subscribe. و bye. واذا عجبكم فكرة الفيديو حطوا لنا ايش الطبخة بدكم اياها خوخه تساويها. وانا الشيف خوخه. يلا bye.